بما انه صارت جائحة كورونا العالمية وصارت دراسة إلكترونية، أنا كطالب يحتاج لي جهاز حتى أشتغل وأدرس به. اليوم جيت أخذت هذا التاب اللي هو رخيص الثمن وعالي الكواليتي بسعر مناسب جدا. فوفرت لنا هاي الشركات الصينية للطلاب تابات للدراسة وأجهزة بأسعار رخيصة. الطلبة يفضلون الأجهزة الصينية، قلت لك لأن جودتها جيدة ومواصفاتها ممتازة، إضافة إلى أنه بطارياتها تجي بطاريات طويلة الأمد تطول فترة طويلة، وموضوع الضمان والصيانة اللي توفرها الشركات الصينية أفضل من الشركات الأخرى.